يعني السؤال اللي بيطرحه الإخوان ما هو، يعني شو هو هذا العيد تبعهم؟ كيف يعني بدأ معهم؟ نقول إخواني هذا العيد مرتبط بإيش؟ مرتبط عندهم بالهيكل اللي هم بيسموه الهيكل الثاني. شو بيسموه؟ الهيكل الثاني. إحنا المسلمين شو بنسميه؟ بنسميه الهيكل الأول. اللي هم بيقولوا عنه الهيكل الأول إحنا شو بنسميه؟ مسجد سليمان. شو بنسميه؟ مسجد سليمان. ففي عندنا مسجد سليمان، وبعد مسجد سليمان هناك الهيكل الأول. هم بيقولوا الهيكل الأول، شو بيقولوا؟ بيقولوا الهيكل الثاني. هيك هم بيحكوا. وطبعا الآن يعني هم بصدد يعني المطالبات اللي موجودة على كل الأصعدة والخطوات الماشية أو السائرة بتسارع إن هم يبنوا الهيكل كما يقولون الهيكل الثالث. طبعا إحنا بحسابنا شو بكون؟ بكون الهيكل الثاني. يعني في عندنا مسجد سليمان، في عندنا الهيكل الأول، والآن الخطة لإيش؟ لبناء إيش؟ الهيكل الثاني.